رايك في الاجواء لهنا؟ والله ما شاء الله، الجماهير التونسية عودتنا على الاجواء هذه من كاس العالم وكاس العرب، واليوم اجواء كالعاده، 2025 كاس العرب في قطر. ان شاء الله النسور يشرفوا الراية الوطنيه. الجماهير والمنتخب كالعادة بالالاف بالملايين نديبلاسوا مع المنتخب في اي مكان، والحمد لله، ان شاء الله باذن الله الانتصار، باذن الله نترشحوا لدور المجموعات. وتحيا تونس، تعيش تونس، وان شاء الله ديما تونس ورا المنتخب كالعاده. كيفاش تشوف لهنا وعلاه جيت من تونس تشجع المنتخب؟ انا جيت من تونس نشجع المنتخب نتاعنا، ديما معاه، ديما مع تونس. تحيا تونس، وان شاء الله الماتش الاولاني تكونوا revanche ونربحوا سوريا، ومن بعد يعملنا دي في الباقي، ترشحوا المجموعات ومن بعد ال huitième وال quart وال finale وبطولة يروحوا بها السنة. تحيا تونس. شكون تشجعوا اليوم؟ في تونس. نكون ان شاء الله مربوح. قداش يربح المنتخب؟ والله مش عارف. قداش تونس؟ ايش قلت؟ ولا تحيا تونس. تحيا تونس. الاجواء هنا والجمهور التونسي والاجواء بشكل عام. والله الاجواء في نهوت في تونس عاملين صراحة حاجات كويسة وتشرف في اهل تونس واهل الجزائر، واحنا بنحيي بلدنا مصر اللي متشرف في اي مكان. احنا مصريين حبيب قلبي، وتحية لتونس، تحية للجزائر، تحية للشعب العربي كله. احلى مسا عليك حبيب.